السلام عليكم الاخوان، كما كتشوفوا معايا هذا المحرك هذا غادي نهضر لكم على مشكل ديال السخونيه. بالنسبة لل mano ديال السخونيه اللي هو كيعطينا السخونيه لهنا الطابلو، انا غنوريكم اللي هو هذا الاخوان، اللي قوة السخونيه كما شوفوا معايا. ها هو اللي قوي ديال السخونيه اللي هو هذا كما كتشوفوا معايا، هو هذا هو الاخوان. هذا المشكل هذا ديال هذا l'aiguille هذا اللي ما كيطلعش لينا مع السخونيه، واخا يعني كنمشيو كنتحركوا بالطوموبيل واحد شوية وما كيبقاش، ما كيعطيناش يعني l'aiguille ديال السخونيه، يعني شحال ديال الحرارة température ديال المحرك ما كيعطيناش. بمعنى هاد l'aiguille هذا ديال السخونيه ما كيطلعش، هذا هو يعني واخا كتحرك الطوموبيل ما كتطلعش السخونيه للموتور الاخوان كما كتشوفوا معايا. واللي عنده هذا المشكل هذا الاخوان راه ساهل، ما كاينش كما قلت لكم الاخوان. اللي عنده هذا المشكل هذا ديال الحرارة ديال يعني l'aiguille او المكانة ديال السخونيه ما كتطلعش ليه في الطابلو، يعني ما كتعطيش شحال ديال الحرارة ديال المحرك. هذا المشكل هذا الاخوان تيكون كما كتشوفوا كيكونوا من جوج حوايج الاخوان، يا اما الترموسه ديال الموتور اللي هي كتحل وكتسد باش كيدوز الموتور الماء الموتور كيبرد، هذيك كتكون bloquée، كتكون bloquée الاخوان، ما كتبقى ديما الماء الاخوان بارد على حساب واش كيبقى bloqué على واش البارد ولا السخون. يعني كان bloqué ال thermostat تبقى l'aiguille ديما طايحة الاخوان، حيت الماء ديما تيدور بارد كما كتشوفوا معايا الاخوان. ولكن اكثر مشكل شيوعا وهو هذا، ها هو اللي جيت نشرح لكم عليه اللي عندي به الغرض، هو هذا، هو يا هذا هو اللي كيقول بزاف ديال الناس الاخوان كيف ما كتشوفوا معايا. هو l'aiguille ديال السخونيه راه معروفة الاخوان، ها هو. l'aiguille ديال السخونيه عنده علاقة اللي كاين في الطابلو، اللي كاين في الطابلو الاخوان عنده علاقة بهذا، ها هو هذا ال mano هذا كما تشوفوا معايا البيبا ديال الماء، هاد ال mano هذا هو ديال ال mano ديال الماء اللي كيعطينا الحرارة ديال الماء الاخوان. ملي كيسخن الماء كيبقى يعبر لينا الحرارة ديال المحرك وكيصيفطها، ها هو ال fiche ديالو اللي كيصيفط المعلومة، كيصيفطها لل calculateur، وال calculateur كتعطينا هنايا، كتعطينا شحال ديال الحرارة وكتعطينا المعلومة هنايا باش كيطلع l'aiguille الاخوان. يعني ملي كيسخن كتبدا تطلع السخونيه كيبقى يطلع مع l'aiguille حتى هو ديال السخونيه على حساب الحرارة الاخوان. الا كان الموتور سخون بزاف راه كتوصل لحد 80 90 كتوقف. اما الا فاتت الحد ديالها الاخوان راه هذاك مشكل اخر، ال mano ما يديرهاش، كيديرها joint culasse او لا joint culasse الا كان ميت، كان عيان الاخوان محروق ماشي جهة عيان، يعني تيكون ميت joint culasse كتطلع لينا السخونيه في الموتور في المحرك الاخوان، حتى هو كيدير لنا المشكل. ومشكل ديال البومبا ديال الماء، بومبا ديال الماء الاخوان كيكونوا الريشات ديالها عيانين تيكونوا ميتين ما عمرها تبدلت، حتى هي ما كتبقاش يعني تدور لينا الماء مزيان باش يمشي الرادياتور يبرد وعاود يرجع عاوتاني للموتور يبردو، حتى هي كدير لنا هذا المشكل هذا. كانت البومبا ديال الماء عيانه حيت ما كتدورش الماء مزيان بداك السرعة الكافيه، كيبقى يطلع السخون، الحرارة يعني كتطلع دغيا السخونيه ديال الموتور خصوصا في الصهد الاخوان كيف ما كتشوفوا معايا، خصوصا ملي كتكون في الطوموبيل واقفة. الكروه ديال سميتو الكروه ديال l'alternateur، كاينين بعض الطوموبيلات عندهم البومبا ديال الماء شاده فيها كروه ديال l'alternateur، هذاك الكروه الا كانت يعني ما مزيراش مزيان اولا كتقطع لك ما كتراقبهاش ولا شي حاجة بحال هكا، يعني كتكون كدور بومبا ديال الماء تقدر تسخن لك الطوموبيل الا ما انتبهتيش لهذا المشكل هذا، يعني كدور بومبا الماء باش كتبرد، الا تقطعات ما تبقاش يعني تدور بومبا الماء، وهذا كيدل بان السخونيه غادي تطلع للمحرك وغادي تقاس لينا ال joint culasse والصوبابات والبيستونات، يعني بزاف ديال الحوايج الاخوان. كاين اللي عنده الموتور الاخوان عيان، شنو كيدير؟ كيكون عنده كتكون راكب عنده طربوصه كتحل في الثمانين، في الثمانين، كتحل في 75 80 بحال هكا كتحل، كما كتشوفوا معايا الاخوان. وهذيك الترموسه كيحيدها كيبدلها يعني بوحده اخرى كتكون يعني محلولة، او كيكون الموتور عنده عيان كتحل على 80، يعني كتحل معطلة، وملي كتحل معطلة راه كتطلع السخونيه ديال الموتور الاخوان دغيا. يعني ديما نركب ترموسه الا كان الموتور ناقص شوية ركب ترموسه كتحل على السخونيه، يعني قل من ديك السخونيه اللي كانت عندنا. مشكل اخر الاخوان وهو الرادياتور، الرادياتور الا كانت ميته الاخوان. يعني ميته من يعني الشهده ديالها كتكون ميته وفيها ال calcaire، ما عمرها تغسلات، ما عمرها ديبوشات. يعني كنديوها عند مول الرادياتور هو اللي كيديبوشيها. الا كانت عمرها ما ديبوشات الاخوان، فمن الاحسن الاخوان، يعني خصوصا في فصل الصيف، يعني كتعرفوا الطوموبيلات كيديروها المدينه، كيكونوا في المدينة ستوبات كذا، وهادي كتطلع دغيا السخونيه حتى الرادياتور كدير هذا المشكل هاد الاخوان، كيكون فيها ال calcaire، يعني كتطلع السخونيه دغيا، ما كيدورش الماء، يعني الرادياتور مخنوقه بال calcaire وداك الغيس، الطين، بحال الطين، هذاك الطين وداك الشيء اللي كيكون في الرادياتور هو اللي ما كيخليش الماء يدور. والمشكل كبير هذا غيخلي يعني الموتور تطلع له السخونيه ويقدروا يمشيو لك بزاف ديال الحوايج لا قدر الله. لهذا الاخوان، الرادياتور ديما نحيدها نغسلها، يعني ماشي ديما، يعني واحد العدد ديال ال kilométrage. ومن الاحسن ننصحكم الاخوان، ملي ديبوشيوها ما ديروش الماء عادي. ملي ديبوشي الرادياتور وتنقيها وتولي مزيانه جديده، رجع جديدة نقية، نديرو l'antigel، ما نديروش الماء عادي، ما نديروش الماء ديال باهيه. الاخوان راه ما خدامش، كيقولوا بعض الاخوان الماء ديال الباهيه راه فيه الاملاح المعدنية الاخوان، بحال الروبيني. من الاحسن ندير يعني الماء ديال المصبانه اولا الماء ديال الشتا، اولا من الاحسن نمشي للبونبون نجيب ال antigel d'origine الاخوان، واخا يكون داير الثمن، ولكن يتهلا، يعني تكون تتهلا في المحرك كذا وهادي، تبقى خلي الموتور جديد، ماشي مشكل الاخوان. اللي جات في الفلوس راه كيكون l'antigel جديد، تيكون البيدو ديالو صفر. دابا نعطيكم السمية ديالو، راه معروف، تيكون d'origine، تتباع في la maison اولا في البومبات. واحد المعلومة الاخوان، الناس اللي عندهم يعني هاد المشاكل كاملة اللي هضرت، كاينين يعني بعض ال fuites، كاينين يعني بعض المشاكل fuite ديال الباستيات، تيكونوا تما تكون عندك شي pastille تتسيل، ما كتشوفهاش نتايا، كتكون كتسيل، كتنقط شوية بشويه. انت راه عند بالك راه الماء راه مزيان في ال niveau ديالو، يعني كتكون يعني كدير الماء في ال niveau ديالو، وكتكون عندك شي pastille اللي هي ميته، كتبقى تنقط شوية بشويه، مع المدة كيبقى ينقص داك الماء. ملي تيبدا ينقص داك الماء تطلع لك السخونيه بلا ما تعيق. ملي كطلع السخونيه الاخوان تتولي يعني في خطر، الموتور يقدر يمشي لك، يقدر يمشي culasse، بيستونات، يقدر يتكولا الموتور، راكم عارفين يا اخوان. الباستيات اللي هما يعني دايرين بحال شي عمله يعني معدنيه، بحال الفلوس، هادوك تيتقبوا مع المده، مع ال calcaire. تيكونوا الناس يديروا الماء عادي، يعني مول الطوموبيل تيكون تيدير غير الماء عادي، تيتقبوا غير بشوية بشوية مع ال calcaire وتتفرقعوا الباستيات. وهذاك الباستيات الاخوان تيتفرقعوا حتى ملي تيكون دايرينهم يعني صانعينهم، يعني constructeur الصانع دايرهم باش الموتور اللي كان عليه واحد الضغط تيتفرقعش الموتور اولا ال groupe، تيتفرقعوا ديك الباستيات. الباستيات تيتقبوا مع ال calcaire وداك الشيء، تيبقاو يلوحوا الماء وتتبقى تنقص الطوموبيل حتى كتطلع السخونيه وانت ما كتلاحظهاش. هذا ال fuite ديال الماء، ديما نراقب ال niveau ديال الماء ونشوف تحت الطوموبيل في الصباح واش كتسيل شي حاجة. هادشي اللي كان الاخوان، تكونوا درت فيديو خفيف ظريف الاخوان لهاد السخونيه هادي. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. شكرا لكم على الدعم ديالكم.